السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك أخي السقام. اليوم عندنا جهاز B310 سامسونج فاقد للشبكة. نفتح الجهاز ونذهب مباشرة للإصلاح. أولا يجب دائما معاينة البوردة قبل أي شيء. معاينة البوردة واضح أنها تعرضت لحرارة كبيرة. كل العناصر مرفوعة من مكانها كما نشاهد. واضح أنها تعرضت لحرارة كبيرة. نقوم بنزع مادة الحماية بحرارة منخفضة 200 مع هواء من 30 حتى 40. ونكون حذرين كما حدث معي هنا تطايرت بعض العناصر، الحمد لله لم تذهب بعيدا. نقوم بتنظيف مادة الحماية جيدا ونعيد تلحيم العناصر في مكانها مع إرجاع كل عنصر إلى مكانه. أنا لا أملك مخطط ولا أعرف ما هي هذه العناصر، حتى يمكن أن أقول مكتف أو ملف أو لا أملك مخطط الجهاز. نقوم بالتلحيم جيدا. ولا ننسى التنظيف، بعض الأمور لا تظهر حتى بعد التنظيف. تظهر بعض الأمور وبعض الأشياء العالقة بين المكونات بين العناصر. المشكلة عندي رأس الكاوية غليظ قليلا، حيث لا أملك رأس آخر. مع الحظر والسوق مغلقة أتدبر أموري بهذا الرأس فقط. هنا كانت مكون ذو اتجاه، بعد مشاهدة الصور تذكرت أنه كان مكون ذو اتجاه. أعدناه إلى مكانه وتم التلحيم. وحتى الأنتنة كانت مرفوعة من مكانها بسبب التسخين اللي كان قبل. نعيد تلحيمها جيدا. أن البوردة تعرضت لتسخين كبير هنا كما نلاحظ. حتى ريش البطارية متحركة من مكانها بفعل التسخين. ننظف جيدا المكان ونقوم بالتجريب. للأسف لم يشتغل معنا الجهاز للأسف. هذه أكثر شيء يكرهه الفني. هنا بعد القياس وجدت أن المسار مقطوع. حتى المدخل أنتنة مدخل أنتنة الاختبار وهذا العنصر واضح أنه على التوالي لكنه أصبح غير موصل. نقوم بتلحيم سلك توصيل.
ونجرب الجهاز، ونجرب الهاتف. بعد الفحص عاد أصبح أقرب مكون إلى مدخل أنتنة الاختبار، يعني متصل بالهوائي، بأنتنة الهوائي. ننظف جيدا ونجرب الجهاز. وللأسف لم تشتغل الشبكة. هنا يبقى المتهم الأول هو أنتنة الاختبار. نقوم بوضع ملقط المدبب في داخلها، وكما نشاهد يعني بدأت الشبكة، بدأت البحث عن الشبكة. يعني واضح أنها هي السبب، يعني هي آخر، يعني ممكن تكون آخر سبب، يعني العطل متسلسل. نجرب نقوم بنزعها وتركيب سلك توصيل. نقوم بتلحيم سلك توصيل مباشرة، يعني يفضل نزعها بالكاوية أحسن، يعني تفاديا للحرارة بالهوت اير، يعني لا نرتكب نفس الخطأ يعني الفني الأول. ننزعها بالكاوية أحسن. هنا نكون حذرين، يوجد يعني خدش صغير ويمكن يعملنا شورت. نقوم بإبعاد السلك قليلا. كما نشاهد هنا الخدش واضح. نقوم بوضع الألترا فيوليت، يعني تفاديا للماس وللشورت، يعني وتثبيتا للسلك، ويبقى العمل يعني نظيف ويدوم أطول. نجرب الجهاز المرة الثالثة، وإن شاء الله تكون ثابتة كما يقولون. والحمد لله اشتغلت الشبكة وبالإشارة كاملة كما نشاهد.